FM. الكلمة ليك. انا البارح عطيته، قلت له هاي خطوط عريضة نتاع الجبهه، الوقت ما يكفيش باش نجم تفسر له. في احنا عطيته خطوط عريضة وقلت له هذه راهي نمط تنمية ليبرالي، راس مالي ليبرالي. هذا راهو كاتبين عليه معناه كبار الاقتصاديين الخدم. وقلت له هاو سي رضا شلغوم يعرف وسي توفيق الراجحي يعرف. واحد هذا روستو في سنوات الخمسينات وفي الستينات عمل نظريه، لا معناها la théorie rostovienne، اللي هي كانت الاساس نتاع مخطط التنمية نتاع كوريا الجنوبية، اللي اصبحت به كوريا الجنوبية قوة اقتصادية عظمى. روستو قال راهو في ظروف الازمات راهي الدولة لازم تتحمل المسؤولية. و c'est un grand libéral، والكتاب نتاعو معناها les étapes de la croissance، l'anticommunisme، ضد الشيوعية في ومراحل معناها التنميه، راهو ليبرالية مطلقه، ولكن يقول لك في ظروف واحدة لازم تدخل الدوله. لازم الدولة تتحمل. كما في ازمة الثلاثينات وقت اللي في قلت له شنو ما تنجمش تعمل في سليانه وجندوبه وبقبل، لانه راس المال الخاص باش يمشي يستثمر. دولة تعمل مشاريع كبرى ال train الناس. وقت الازمة ثم راس مال اجنبي يجي يخاطر بفلوسه، مع taux de risque عالي. وقت الازمات لا الخاص في المحلي ولا الخاص الاجنبي يجيك، يستنى وقت تقع stabilisation، وقت يجي يجري. انت في الظروف هذه تبقى تستنى، تبقى انك تعمل على المؤسسات الصغرى والمتوسطة. المؤسسات الصغرى والمتوسطة، les PME، راهم معناها حاجة اضافيه، c'est un auxiliaire. الاقتصاد قوي عنده ركائز قوية اللي هي تبدا فيها الدوله. تحرك العجله. صح. قاعد يوظف. هذوكم يعاونوا، c'est un auxiliaire، يعاونوا. اما في فرنسا تقول لي ها فرنسا عندهم ياسر PME، فرنسا عندهم ياسر PME على خاطر عندهم la grande industrie، عندهم la grande agriculture، عندهم les les grands services. هذوكم يجيو باش يكملوا، c'est un complémentaire. ما ينجموش يكونوا هم الاساس نتاع التنمية الاقتصاديه، ما ينجموش هم يكونوا الاساس نتاع relance économique، خاطر لا عندهم la capacité financière ولا عندهم la capacité معناها d'embauche ولا عندهم capacité productive. Cap FM. الكلمة ليك.